SQ5. والسومه تاعو حبي شحال يدير؟ شوف les jantes داك la couleur، شو نطلعوا عليه منا، ما شاء الله. صح 341 PS، 32200 كيلومتر، 2022، diesel automatique، 58444. ما عساني أن أقول لكم إلا صلوا على النبي تربح، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. كاينين طوموبيلات ثاني اودي منا، شوف نسيو نعقبوا عليهم. او يه Neuwagen، Neuwagen حب يقول سيارة جديدة، بصح يمكن هذو ما فيهمش الاسعار. خوتي هذو ندوروا عليهم خفيف ظريف باش ما نطولوش برك في صحة. اصبر شو نبداو بهذه Q2، Q2 simple humble خويا العزيز، ما فيهاش السعر، فيها الورقة بصح ما فيهاش السعر، ما كان لاه نوروها لكم. روح ترولي رولي رولي Neuwagen، طوموبيل جديدة هذا خويا، اقسم بالله تشوفوها قدامكم شحال عريضة، اللهم رزقنا الحلال. صحة 299 PS، هذه A6 avant S Line 50 TFS TFSIe، السعر تاعها 686165.